مرحبا، اهلا فيكم بفيديو جديد على قناتي. بعد ما اخر فتره صرت على قناتي اعمل فيديوهات بالانجليزي واحكي بالانجليزي فيديوهاتي، العالم صاروا يسالوني انه كيف تعلمت انجليزي وشو الكورسات اللي عملتها. دائما جاوب انه انا ولا مره عملت كورسات او رحت على مكان خصوصي لاتعلم انجليزي، انه تعلمته لحالي. فالعالم تستغرب انه كيف تعلمته لحالي. لهيك بهذا الفيديو رح احكي عن كيف تعلمت انجليزي لحالي دراسه ذاتيه. رح ابلش من البدايه. وقت كنت أول وثاني كنت بدرس مدارس حكومي، وبمدارس حكومي ما بيدرسوا إنجليزي. بعدين بصف الثالث انتقلت على مدرسة خاصة. بالمدارس الخاصة بيدرسوا إنجليزي من الأول، فأنا جيت متأخرة وما كان عندي أساس بالإنجليزي، فكنت دائما مقصرة عن رفقاتي. هيك طول فترة الابتدائية كنت مقصرة ودائما أخذ علامات سيئة بالإنجليزي. العالم دائما بيقولوا إنه بتعلموا إنجليزي عن طريق الأفلام والأغاني، بس أنا بهالفترة كنت دائما أسمع أغاني أجنبية وشوف أفلام كرتون المترجمة بالعربي، بس ما كنت أعرف شيء بالإنجليزي. تمام، كان عقلي وأداني متعودين على الإنجليزي بس ما كنت أفهم شيء، وما يعني هذا الشيء ما كتير ساعدني بهديك الفترة وقت ما كان عندي أساس. بالمدرسة المتوسطة بلشت ألعب لعبة أونلاين، فبهاللعبة بما أنها أونلاين كنا نحكي مع أجانب. لحد هديك الفترة كان ما عندي أبدا أساس بالإنجليزي، ما كنت بعرف أي شيء، حتى ما كنت فرق بين المي والماي. بس شوي شوي منشان ألعب حاولت إني اقدر يعني حاولت احكي او مثلا اطلب مساعده من اختي الكبيره انه شو معنات هي الكلمه، كانت هي بتعرف انجليزي. شوي شوي صرت احكي انجليزي، وخاصه انه انا مثل ما قلت انه ابني كانت متعوده على الانجليزي، ف يعني ما كانت كثير الكلمات غريبه تجي علي، وبلشت احكي انجليزي واحكي جمل بدون ما اعرف القواعد تبع الجمله. يعني ما كنت اعرف شو هالقاعده اللي عم طبقها، بس انه بتعرف مثلا بهي الحاله بقول هي الجمله خلاص حفظت الجمله مثل ما هي، ضل استخدمها بعدين. منه هون كنت عم بلعب هاي اللعبة، ومنه بالمدرسة كنت عم باخد انجليزي، فهدول مع بعضهم يمكن دعموا بعضهم. هيك شوي شوي علاماتي بمادة الانجليزي بالمدرسة بلشت ترتفع، لحتى صرت صف بكالوريا. كنت هون وقفت لعب هاي اللعبة، بس بقى الاغاني والافلام اللي اسمعها ساعدتني، وانا كنت احب كنت اكتب بالانجليزي، مع انه كان قواعدي سيئة. يعني ما حقول انه انا والله واو صرت فجأة كثير منيحة بالانجليزي، كان عندي كثير اخطاء بالاملاء، كثير اخطاء بالقواعد، بس لاني بحب الانجليزي صرت. حتى صرت بصف البكالوريا وقت أخذت بالإنجليزي 29.3 من 30، كان علامتي كتير مرتفعة. هون اكتشفت إنه أنا صرت منيحة بالإنجليزي. كان فترة الثانوي صرت ألعب لعبة سيمز، أعتقد الكل بيعرفها. فمثل ما بتعرفوا هي اللعبة بتدعم اللغة العربية، فكانت لعبة بالإنجليزي كلياتها، وكان فيها كتير شغلات بالإنجليزي، مثلا شغلات عن الصحافة، ريبورت وهيك. منشان أفهم اللعبة لازم افهم اللغه، وكنت اقعد اترجم لحتى اقدر افهم. فيعني انا عمليا تعلمت الانجليزي كلياته من الالعاب. بعدين بعد ما خلصت بكالوريا صرت احب اشوف افلام ومسلسلات واغاني، اسمها اغاني كوريه. فهي الفتره كمان صرت منشان احكي مع الفان الاجنبي، ما كان عندي ناس عرب احكي معهم بالموضوع عن يعني الشغلات اللي بحبها، الافلام والاغاني. فكنت اضطر اني اشترك بجروبات على الانستغرام على الفيسبوك للاجانب، فصرت احكي كثير محادثات انجليزي، او مثلا اغاني ما تكون بالعاده مترجمه للعربي. هذيك الايام ما كان في كتير فانز، فاضطر اقرا الكلمات تبعت الاغاني اللي بحبها بالانجليزي. فصارت كل شيء عندي بالانجليزي، حتى بدي ادور على شغله على جوجل خاصه اكتب بالانجليزي قبل ما اكتب بالعربي، لاني صرت لاقي انه في نتائج اكثر بالعربي بالانجليزي. هذا كله عملته قبل ما اجي على تركيا، بس قبل ما اجي على تركيا كنت ما بقدر ابدا، او ما حاولت من الاساس اني اعمل محادثه يعني حكي وش لوش بالانجليزي. مثلا كتاب على الانترنت معك وقت تفكر، في وقت انه واحد يروح يترجم على الجوجل بعدين يرجع يكتب الكلمه، في كان هيك خيارات. اما واحد وقت يحكي وش لوش مضطر يكون انجليزيته منيحه منشان تخطر بباله فورا. بس بعدين بعد ما عشت سنه بتركيا بلشت اتطوع مع منظمه اجنبيه ليساعدوا الاطفال السوريين. هيك اللغه اللي بالمنظمه انه انجليزي، ما بنحكي يعني اللغه التركيه. حتى لو واحد بيعرف تحكي خلاص بنحكي مع الاتراك بالانجليزي، مع رفقاتنا العرب اذا كنا قلب الجروب لازم نحكي بالانجليزي. وبالبدايه وقت بلشت اروح حسيت كتير بعدم ثقه بنفسي، لاني مثل ما قلت انا ما كنت متعوده ان احكي انجليزي وما رحت كورسات، فكنت بالبدايه عم اتعذب باني احكي. اجت فتره علي انه خلص ما حقعد اروح، لاني حسيت حالي اني كثير سيئه مقارنه فيهم. الناس هنيك كثير مناح، غالبا الناس اللي هنيك اصلا هن لغه الدراسه تبعهم انجليزي، يعني بيدرسوا بالجامعه بالانجليزي، بينما انا كنت ادرس بالجامعه بالتركي، فما كان عندي مكان استخدم انجليزي ابدا. غير هي كانت اول مره بحياتي استخدم انجليزي، بس ما فقط لما ضليت روح حتى الشيء ساعدني احسن انجليزيتي. بنصح العالم انه ما يقولوا انه انا مالي منيحه خلص انه ما حد روح والناس احسن مني وما بعرف انا انجليزي وهيك وعم بنخزى بحالي هيك. حتى كنت عم بخطئ، الناس ما بيتوقعوا منك انك تكون بتحكي انجليزي بيرفكت اصلا من الاساس، لانه الانجليزي ما له لغتنا الام، فعادي نخطئ. يعني كانت هي بدايه استخدامي للانجليزي هون. بعدين في شغله ثانيه كمان ساعدتني بالكتابه بالانجليزي، فيديوهاتي
اللي على اليوتيوب كنت أحيانا حط لهم ترجمة بالإنجليزي. موضوع الترجمة كمان ساعدني إني اما اني عم بحكي عربي فبستخدم اي كلمه تخطر ببالي، اما بالانجليزي وقت بحكي بستخدم كلمات محدده، بستخدم بس الكلمات اللي بعرفهم. فوقت بلشت اترجم فيديوهاتي للانجليزي صرت اضطر اني ادور على هي الكلمه اللي انا قلتها بالعربي انه شو هي بالتركي مشان اقدر اكتب الترجمه. وقت من زمان كنت احكي مع الاجانب على الموبايل كنت دائما استخدم الاوتو كوركشن، وحدين لاحظت انه هذا الشيء كثير غلط، لانه وقت انا عم بكتب عم بعتمد على الاوتو كوركشن كثير. مثلا عم بكتب اول كم حرف من الكلمه وهو عم يطلع لي الكلمه فاختارها، فلاحظت بعدين انه انا املائي كثير سيء، اذا بدي اكتب على الورق لحالي املائي سيء ما عم بعرف اكتب، فصرت اطفي للاوتو كوركشن. اغلب الناس بعد ما اجوا على تركيا او مثلا سكنوا ببلد اجنبي ثاني عم يتعلموا لغه ثانيه، هذا الشيء عم يخليهم ينسوا الانجليزي. فمثل ما قلت انه انا هلا عم بتطوع مثلا حاليا مع وقف مايا، منظمه مايا بكون هون باسطنبول. بروح انا على تطوع يومين بالاسبوع، هيك بحكي انجليزي وبالجامعه بحكي تركي وبالبيت بحكي عربي، وهيك ما بنسى ولا وحده منهم للغات، طول الوقت عم بستخدمهم، لانه واحد اذا ما استخدم اللغه حينساها، اي شغله اكيده يعني. هدول هن الشغلات اللي انا عملتها بالسنين اللي مضت منشان حسن انجليزيتي. هي الشغله تعلم الانجليزي ما رح يصير بيوم وليله، ليك لا تستعجلوا حالكم انه قديش صار لي مشهر عم بروح على كورسات او عم بلعب او عم بعمل هيك عم بكتب انجليزي بس ما عم بقدر اتحسن. كل انسان عنده قدرته الخاصه، لا تجبروا حالكم انه او تضغطوا على حالكم انه ليش ما عم تصير او تتضايقوا من حالكم. قد تكونوا انتم هلا ما عم تلاحظوا بس انتم شوي شوي تكونوا عم تتحسنوا، فاعطوا حالكم وقت. بتمنى نصائحي تساعدكم وتفيدكم، موفقين كلكم بدراسة الإنجليزي. يمكن هذا الفيديو شوي مختلف عن الفيديوهات اللي بعملها بالعادة. إذا أنتم جداد على قناتي، أنا بالعادة بعمل فيديوهات عن الأماكن الحلوة بتعجبني باسطنبول أو بتركيا أو أي مكان بروح عليه. وبعدين بعمل فيديوهات تانية عن نصائح للدراسة بالجامعات التركية للطلاب العرب. أحيانا بعمل فلوجات وفيديوهات عن حالي. إذا بتحبوا هذا النوع من الفيديوهات اشتركوا بقناتي، وبشوفكم فيديو جديد. باي باي.